أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء ما شاء الله سبحان الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
سبحانك فقنا عذاب النار ربنا وما للظالمين من أنصار ربنا إنك لا تخلف الميعاد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما شاء الله ما شاء الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين سبحان الله سبحان الحمد لله رب العالمين
آمين صدق الله